يعني ايه نباتي؟ يعني واحد بياكل نبات. انا اللي هجاوب. خلينا في الاول نتكلم عن الاسباب اللي بتخلي حد يكون نباتي. اول سبب الصحه. كتير مننا تابع باسم يوسف وهو بيعمل برنامج بلان بي واللي مخصص للسبب ده. مش هدخل في تفاصيل كتير هنا، بس كفايه اقولك ان الحميه النباتيه بتقلل فرص الاصابه بامراض كتيره زي المرض الوحش وامراض تانية حلوه زي القلب والسكر والضغط المرتفع. دول بيمنعوا كل منتجات الحيوانات زائد الاكل المصنع، بس مش دايما بيكون الالتزام صارم. ممكن تلاقيهم بياكلوا اي حاجه من دي من وقت للتاني. تاني سبب هو الحفاظ على البيئة. تربية الحيوانات علشان ناكلها بتستخدم موارد كتير جدا زي المية والمحاصيل ومساحات كبيرة، واللي بتكون من أهم الأسباب لتدميرنا للغابات، غير انبعاثات الميثان من المواشي اللي من أهم عوامل التغيير المناخي. دول برضو ممكن تلاقيهم بياكلوا منتجات حيوانات من وقت للتاني، وفي منهم كمان ممكن ياكلوا حيوانات لو مصدرها مزارع وهم بيعتقدوا إنها مستدامة ومش بتضر البيئة. تالت سبب بيخلي الناس تتحول للنباتية هي الرحمة بالحيوانات، سبب أخلاقي يعني. أكيد معظمنا شاف الممثل الخضري واكين فينيكس في حفلة الأوسكار وهو بيتكلم عن سرقة العجول من أمهاتها في صناعة اللبن. We feel entitled to artificially inseminate a cow, and when she gives birth, we steal her baby, even though her cries of anguish are unmistakable. And then we take her milk that's intended for a calf, and we put it in our coffee and our cereal. الحقيقة إن في تفاصيل أوحش بكتير من كده في معاملتنا للحيوانات بس عشان ناكل وجبة طعمها حلو. يكفي إن أقولك إن فرنسا قررت إن آخر سنة 2021 هتبطل تطحن الكتاكيت الذكور وهم عايشين. ده المفروض خبر كويس، بس أنت انبسطت لما عرفته؟ أعتقد لأ، لأنك غالبا مش عارف أساسا إن هما بيطحنوه. الصناعات دي شاطرة جدا في إنها تخبي الظلم اللي بيحصل فيها علشان تفضل تبيع. الكتاكيت الذكور مش بتبيض وبالتالي ملهاش قيمة، وعلشان كده بيطحنوها. وبصراحة لو فكرت فيها الذكور هما المحظوظين في الصناعة دي. لو خيرتك بين انك تموت بعد يوم ولا انك تعيش في مساحة ما تعديش ورقة A4 مش قادر تتحرك براحتك وتعيش على الوضع ده كذا سنة، وكل مرة تبيض فيها تحس بوجع العملية دي لحد ما تبطل تبيض وساعتها تتذبح، تختار ايه؟ عن نفسي اختار ان اتولد ذكر. مش قصدي حاجة. نرجع للسؤال بقى، يعني ايه نباتي؟ يعني واحد. الحقيقة ان نباتي كلمة بتشمل انواع كتير من الناس، لكن المشترك بينهم ان النباتات جزء اساسي من اكلهم كلهم. اول نوع الفلكستيريانز ودول بيقللوا من اكلهم للحيوانات بس مش بيمنعوا. تاني نوع البيسكتيريانز، دول بياكلوا سمك ومنتجات الحيوانات زي اللبن والبيض والعسل. تالت نوع الفيجيتيريانز، دول مش بياكلوا اي حيوانات لكن بياكلوا منتجاتها. اخر نوع هم الفيجانز او الخضريين، دول اللي بيتبعوا طريقة الحياة الخضرية واللي بتحاول فيها تتجنب كل طرق الاستغلال والقسوة تجاه الحيوانات على قد ما تقدر للاكل او اللبس او اي غرض تاني. يعني مش بياكلوا الحيوانات ولا منتجاتها ولا بيستخدموها لللبس او الترفيه. لو انت سببك الصحة بس، ممكن تكون اي حد من دول على حسب اقتناعك بايه هو النظام الغذائي الصحي ومدى اهتمامك والتزامك بالمحافظة على صحتك. لو سببك الحفاظ على البيئة يبقى المفروض تمنع اكل الحيوانات ومنتجاتها. في استثناءات زي الصيد مثلا، لكن ده اكيد مش حل سهل للناس كلها خصوصا في مصر. لو سببك اخلاقي لازم تمنع اكل الحيوانات ومنتجاتها، ولا تشتري جلودهم او فروهم، ولا تروح السيرك او جنينة الحيوانات او اي حاجة تانية تأذيهم من غير ضرورة. ولو مهتم بالتلات اسباب اعمل كده. لو عجبك الفيديو اشترك في القناة وقول لنا حابب نتكلم عن ايه، وما تنساش تاخد البي 12.